أنت الرسول الأحمد، أنت النبي محمد، أنت الأمين على الورى، ذكر يطيب ويخلد، ذكر يطيب ويخلد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا. عندما نتحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فإنا نتحدث عن رحمة الله المهداة إلى أهل الأرض ونعمته المسداة إليهم. هذا النبي الكريم الذي اصطفاه ربه تبارك وتعالى واختاره لمقام النبوة العظيم. هذا النبي الكريم الذي ائتمنه ربه على وحيه. هذا النبي الكريم الذي ارتضاه ربه لحمل رسالته وتبليغ دينه، وأنزل عليه هذا الكتاب العظيم لتبليغه إلى الناس. هذا النبي الكريم الذي استكمل كل الفضائل والأخلاق وزكاه ربه تبارك وتعالى فقال: وإنك لعلى خلق عظيم. هذا النبي الكريم الذي استكمل كل الفضائل والأخلاق واستكمل كل المقومات لمقام النبوة، استكمل كل الجوانب التي يتطلبها تبليغ هذا الدين العظيم. كان من الصفات البارزة في حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان واعظا، وعلى الموعظة قام هذا الدين، وعلى الموعظة بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم أحكام هذا الدين ونقل هذا الدين إلى عباد الله تعالى. كان النبي صلى الله عليه وسلم واعظا، وكان يملك أعلى درجات التأثير في الموعظة. كان يملك سياط القلوب التي تقرع بها القلوب والتي تلين بها القلوب. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم واعظا صادقا، فلم يكن عليه الصلاة والسلام يكذب لا في تبليغ الدين ولا في حديثه عموما. كان عليه الصلاة والسلام واعظا واضحا مبينا لأحكام ربه تبارك وتعالى. كان عليه الصلاة والسلام واعظا ناصحا، فلم يكن يحابي أحدا في موعظته أو في نصيحته. فحين جمع عشيرته وأقاربه وقريشا قال: يا فاطمة بنت محمد، يا صفية عمة رسول الله، أنقذوا أنفسكم لا أغني عنكم من الله شيئا. فلم يكن يحابي أحدا في موعظته عليه الصلاة والسلام. كان عليه الصلاة والسلام يعظ الناس بأبلغ موعظة التي تتأثر معها النفوس، كما أخبر الصحابة بذلك أنه وعظهم عليه الصلاة والسلام موعظة ذرفت منها العيون ووجلت منها القلوب. كان عليه الصلاة والسلام يعظ الناس مجتمعين كما كان يعظهم في الخطب وفي المجامع العامة، وكان يعظهم منفردين، وكان يستثمر الأحداث لموعظة الناس وترقيق قلوبهم، كما قال لأبي مسعود: يا أبا مسعود، لله أقدر عليك منك على هذا الغلام. هذا نبيكم صلى الله عليه وسلم واعظا صادقا واضحا ناصحا عليه الصلاة والسلام. سبحانك اللهم وبحمدك، تبارك اسمك وتعالى جدك، ولا إله غيرك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.